هذه قصيدة بعنوان مدينة المآتم. في مدينتنا يعيش طفل حال، يلعب من الصبح إلى المساء ولا يمل من صعود السلالم، وهناك مع صحبه يرسم بطبشوره عالمه الطريف الناعم، واضعا لغده ما شاء من حدود ومعالم. وفي مدينتنا يعيش شاب هائم، يجول كل الدروب متفائلا غير متشائم، وهنالك في ملكوته يهيم في أحلامه غير مكترث بالوقت الداهم، يستيقظ من غفلاته على طبقات الموج المتراكم. وفي مدينتنا تعيش آلاف الحمائم، في أوكارها تختبي تخشى من الظلم الناقم، تطير أحيانا أفرادا أو أسرابا، تحوم كما السراب حائم، تضفي على المدينة جمالا لتخرجها من ظلام قاتم. وفي مدينتنا يعيش رجل حانم، لا يرضى بالذل ولا يطمع في المغانم، فنان بطبعه بريشته أو صوته، يعشق طوق الحمائم، يذر الجمال من حوله مغرقا في صمت دائم. وفي مدينتنا يعيش رجل خادم، كوى بطنه الجوع مع كل شهر يرقب الدراهم، ملتصقا بفأسه منجله أو مطرقته، يهين للإذلال والشتائم، يحلم بولده أن يرفع عنه المظالم. وفي مدينتنا يعيش رجل عالم، يكتب بقلمه ولسانه، ولا يأبه بما يلقاه من مآلم، يسهر في مسجده مكتبه أو مخبره، ولا تحتويه الفنادق والمطاعم، يصنع الحياة لمدينته ولا يهمه من الحاكم. وفي مدينتنا يعيش رجل حاكم، يتبختر ببدلته، يعامل الناس كالبهائم، ينام مع مسدسه وحارس أمام فراشه، يخشى من الموت الداهم، يأتمر بأوامر زوجته مشهرا لنا السيف الصارم. وفي مدينتنا يعيش شبه عالم، يلوي النصوص ليا ويلقب بأصحاب العمائم، يقتات بدينه، يشتري دنياه بآخرته، ويكتب للناس التمائم، يفتي باسم هوى سيده، ويدعو له من على المنبر بالبقاء الدائم. وفي مدينتنا يعيش منافق دائم، لا مشغلة لديه إلا مداهنة الحاكم، يسوم ذويه بأقصى ما لديه من المكائد العظائم، يظل راكعا لسيده مسبحا بحمد الدنانير والدراهم. وفي مدينتنا يعيش شاعر سائم، لا طعم للحياة عنده، فهو لمرها دوما طاعم، ينظم قصائده يحملها أحزانه، لتزرع اليأس في حلم كل حالم، يتنهد أنفاسه منتظرا الموت الحاسم. وفي مدينتنا يعيش شيخ هارم، جالسا على دكة كل يوم، مستغرقا بالأمس حالم، كلما فرغ من صلاته تمتماته أو تسبيحه، يظل للأشعار ناظم، يبكي الدموع على مدينته إذ أضحت مدينة المآتم.